انا مش بكلم نفسي على فكره، انا عايز اعرف الواد ده بتعمل فيكم بالظبط. والله العظيم يا ادم انت فاهم الموضوع غلط خالص. انت ليه كنت تتكلمي؟ عايزه تقولي لي ايه تاني؟ عايزه تبعت لي ايه تاني اصلا؟ ما خلاص سمعتك انت واختك باظت. بلاش اللهجه دي يا ادم، الفيديو اتبعت لك زي ما اتبعت لي بالظبط، عشان كده احنا رحنا له. ورحت له ليه؟ بتجودي ليه اصلا؟ ما قلتليش ليه ان في اسود خرع على دماغك؟ كنت هتصرف. لكن انت اصلا شكلك مش فارق معاكي. هيفرق معاكي شكلي؟ انت بتفكر ازاي؟ انت ناسي ان اللي في الفيديو دي تبقى اختي؟ بقول لك يا ساره، رصيدك بيخلص معايا. قبل كده كان ممكن اعدي عشان اللي كان بيحصل ده كان بيحصل قبل ما نبقى مع بعض، لكن تروحي له وانت على ذمتي ليه؟ طب ممكن بعد اذنكم تهدوا شويه؟ لازم نعرف يا جماعه ايه اللي بيحصل. من الواضح قوي ان في حد تاني خالص بيبعت الفيديوهات دي. واحد مريض زيك وزي اختك بيبتزني، فبدل ما تقولوا لي رحتوا له زي البهايم على طول. خايفين على فراقه قوي ها؟ بتتخانقوا عليه. مين اللي بيبعت لك الفيديوهات يا ادم؟ وبيبتزك ليه؟ انا دراعي عمره ما اتلوى غير بسببك انت يا ساره. خليكي فاكره.